فنبقى الآن مع قصيدة شعرية للشاعر لطيف مخيم فاطمة طه. ألف مبروك لخينا وشاعرنا شرف البعيلي. للحقيقة خينا رزق كفى ووفى الدكتور. الشغلة الوحيدة اللي بحب أحكيها عن الأستاذ شرف الوفى، الوفى للكلمة. صحيح. اليوم على التليفون اتصال بيني وبينه، صار قال لي بدي أسمعك شغال بشرف البعيلي، قال لي قصيدة. قلت له مين قايلها هالقصيدة؟ والله العظيم انا ناسي. قال لي قايلها لطيف مخايل. انا صاحبها مش مدونه وهو مدونه، وهيدي تحيه له. يا مجدلية اتذكري من سنين شرب الهجر ارضك له مدي، وبعده وفي لدروبك الحلوين وللورد عند الصبح بيندي، وبيحن قلبه للعنب للدين والكركة الضيعة وللمهدي، للمدرسة للسطح للشربين الوهج القصيدي ولمعة الردي، وختيار عمره حاشر التسعين وعلى العصا تاكي وعم يهدي، وللوراق الصفر بتشارين ونصاج يلمع رغم ما مصدي، للحلوة اللي بصوتها تلاحين يا ما حلم فيها على مخدي، ومراهقة ألف لها دواوين وسطر شعر عألف مسودي، وديوانك الخمسين في محبين منهم أنا بضمر لك مودي، بطلب لالله يدوب الخمسين وغير هيك لا بطلب ولا بدي. يا شرب بعيني انت رسام، رسام بالكلمات فوق الخام، بتحفر حروف الافي بالسيخ تتخلد الكلمة مدى الأعوام، شعرك يا نجم استوطن المريخ وبسام أكثر ما القمر بسام، شو صار؟ ما بتغفى ولا بتشيخ؟ قال لي إذا نام السمك بالبحر معقول عيني يا لطيف النام. شعرك يا شربل باقت رياحين مقطوف من وديان أوطاني، ومن قلبك الأشعار مسحوبين ومن دم قلبك حبر لبناني، جيت على سدني بأول السبعين. مزبوط؟ جيت على سدني بأول السبعين وجلت الدنيا وضليت لبناني، ومعصور خمرك من عنب تشرين وبيادرك بالخير عمراني، وهالحلوة اللي حبيتها من سنين وكتبت فيها شعر وجداني، جهلتها بثمانية وستين وبعدها لليوم تهداني. وأنا شاعر زجل ما خلقت فوقي، مش مبروك. وأنا شاعر زجل ما خلقت فوقي، ما برضى غير ربي يكون فوقي، إذا غيري على القمة يتسلق أنا بعنق الزمن حطيت طوقي، الطبيعة وحسنها قلبي بيعشق من إحساسينها كونت شوقي، تغني شعر للحضار يلبق ولشرب الشعر عم يكتب عزوقي، ومثل شوقي لخلق لا بيخلق تاسمع كلمته وعايزين شوقي، سبع اصدار على الكعب يتعلق وقصيدي تامني من عمق قلبي جاي يقولها بشكرك يا شوقي. تحيه لصاحب الدعوه اللي بقرا
الشيخ القديم شوقي بسليمان. شكرا لحضوركم.